هذا احسن برجر تقدروا تجربوا في كازا، وبزاف ديال الكازاويين وحتى الناس اللي جاوا المطعم عجبهم الحال. وعول انك غتاكلو غير هو النهار كامل، وضروري ما يتقسم على جوج باش تقدر تاكلو من غير شي وكال اللي كبير. والمطعم متخصص في البرجرات العملاقة على الطريقة الامريكيه، وعندهم بزاف البرجرات عجيبة في الالوان وفي الاشكال وحتى في المذاقات، وراه حتى les desserts كيصرعوهم. ولكن بلاتي، راه حتى السلطات عندهم واعرة وكبيره. ونبداو ال review ديالنا بهاد salade César mix ب 75 درهم. بالنسبة ليا هذا طبق متكامل واللي فيه الكامباس، parmesan، poulet pané، زائد مكونات اخرى، وحتى الاختيار ديال la sauce كان موفق درجه كتحير بينها وبين هاد ال salade الثانية واللي هي salade Texas. salade اللي كانت هي عامرة والمكونات ديالها عجيبه، ونادرا فين كنشوف ستيك ديال اللحم في شي salade. قبل ما ندوزو لل burgers، لقيت عندهم واحد الساندويتش تبارك الله قداش، ثمنه 59 درهم والاسم ديالو دالتون. كيجي معاه الفريت واللي ما كانش surgelé. ملي بانوا لي كثرت الالوان الفرماج عرفت علاش سماو دالتون.